اليوم بعد سنة اللي دشنا المركز، اليوم الحمد لله جينا ونراقب انطلاق أول دراسة لصنف من صناف أدوية الصيدال هو l'amoxicilline، وإن شاء الله قدرات المركز هذه يقدروا يديروا حتى 10 دراسات شهرية.